Salam alaikum et marhaba bikum le cinquième chapitre, c'est-à-dire le cinquième cours en anatomie. Donc, on continue. On a vu l'ostéologie, le cours l'ifet, Maintenant, on va voir les articulations, c'est-à-dire le mafasil. Le mafasil, وين يسرو كي يتلاقوا الزوج تاع العظام. Entre un os et un os, on a une articulation. والعلم اللي يدرس l'articulation اللي يدرس المفاصل يعيطوا له l'arthrologie. D'accord, donc c'est ça l'arthrologie. كما شفنا ostéologie للعظام, arthrologie معناها للمفاصل. Alors l'arthrologie est l'étude des différentes unions, c'est-à-dire الروابط ولا الاتحاد تاع les liaisons osseuses. Donc زوج تاع العظام يتحدوا واش يشكلوا لنا articulation sans impliquer obligatoirement la notion de mobilité. Ça c'est important. Et qu'est-ce que ça veut dire? معناها زوج تاع العظام كي يتلاقوا ça veut pas dire غادي يصرى une mobilité, غادي هذوك زوج العظام نقدروا نبوجوهم. صح كاع نقدروا نبوجو لو كود تاعنا, نقدروا نبوجو ليبول تاعنا, مي في الراس مثلا au niveau de la face في الوجه في الفيزاج عندنا عده عظام كما شفنا لوس فرونتال, لوس زيغوماتيك, لو ماكسيلير. هادو كاع جايين عظام ويتلاصقوا فيما بيناتهم, ولكن هذيك الارتيكولاسيون ما نقدروش نبوجوها. ما في الراس عنده شحال من عظام, ولكن هذيك العظام راهي متحده فيما بيناتها ولكن ما تبوجيش. يعني احنا كي غادي نبوجو راسنا غادي يبوجي كاع الراس, ما غاديش نبوجو غير عظم واحد في الراس وعظم الاخر ما نبوجوش اكسيتيرا. دونك العظام هادو جايين سودي. هذه هي واش معناها une articulation. نعيطوا اي حاجه articulation sans impliquer obligatoirement la notion de mobilité. ماشي شرط تكون كاينه حركه, مهم articulation هما ارتباط زوج تاع العظام. سي بون. دونك لا كلاسيفيكاسيون كيفاش حنايا اون فا كلاسيفي. قال عندنا ارتيكولاسيون من هذا النوع ولا من هذا النوع, دونك غادي نديروا لهم تقسيم. التقسيم تاع الارتيكولاسيون يقدر يكون زعما سي اون سو باز سور لا موبيليتي. غادي نجيو نقسموا باغ اكزومبل لي ارتيكولاسيون, انواع المفاصل. نقولوا ايوا كاين انواع المفاصل باردون اللي موبيل يعني تبوجي اون بو نديرو فيها الحركه, وكاين اللي نديرو شويه تاع حركه يعني ليميت, وكاين اللي ايموبيل يعني هذيك الارتيكولاسيون ما تبوجيش. داكور, لا تتحرك. l'articulation immobile هادو اسماء جدد عليكم ولكن نورمال vous allez les apprendre parce que هادو مجرد تعاريف. c'est-à-dire كي نقولوا articulation synarthrose معناها immobile لا تتحرك, معناها هذاك المفاصل هذوك ما يتحركوش كيما باغ اكزومبل الراس. صحيح. articulation semi mobile يعني شويه تتحرك, يعيطوا لها l'amphia-arthrose. داكور, كيما نلقوها شويه في الباسان ولا. articulation mobile, bon c'est une diarthrose. la diarthrose كيما الجونو, كاع نقدروا نحركوا الجونو, الركبه نقدروا نحركوا لو كود. هادو هما les articulations qui sont vraiment mobiles. c'est une diarthrose. donc عندكم 3 mots جدد: synarthrose, amphiarthrose et diarthrose. راك تعرفوا واش معناهم بالتعاريف تاعهم, يعني على حسب هذيك الارتيكولاسيون الى تتحرك ولا ما تتحركش. Il existe plusieurs types d'unions osseuses. La synarthrose sont continues alors que la diarthrose sont discontinues. La synarthrose قلنا مفاصل حركه ما فيهاش, c'est-à-dire العظام غادي يجوا كونتينيو مستمرين, ما كانش بيناتهم اسباس, ما كانش احتكاك هكا شويه بعيد باش تصرا موبيليتي, جايين لاصقين كونتينيو. لا ديارتروز ديسكونتينيو. دوك نشوفوا اكزامبل تاع الجونو. في الجونو العظام ما يجوش لاصقين, ماشي كونتينيو, يجوا ديسكونتينيو, كاين اسباس بيناتهم. ودوك نشوفوا واش كاين بيناتهم, على بها تصرا اون موبيليتي في لا ديارتروز. وفي لا سينارتروز ما تصراش موبيليتي باسكو كاينه اون كونتينياسيون, استمراريه ما بين العظام, ما كاش اسباس بيناتهم. ولا نقدروا ثاني نديروا تصنيف تاع لي ارتيكولاسيون على حسب لا مورفولوجي, c'est-à-dire هذيك ارتيكولاسيون واش فيها
النوع تاع النسيج اللي فيها، اسكو سي اون ارتيكولاسيون فيبروز ولا كارتيلاجينوز هو الغضروف، ولا سينوفيال دوك نشوفوا واش معناها سينوفيال، وين نلقوا ارتيكولاسيون سينوفيال. دونك لحد الان نعاودوا واش قلنا لا كلاسيفيكاسيون تندار بطريقتين، يا على حسب الحركه يا على حسب لا مورفولوجي. في الحركه قلنا عندنا لا سينارثروز لا انفيارثروز الى ديارثروز، وعلى حسب لا مورفولوجي عندنا الفيبروز كارتيلاجينوز والسينوفيال. اوكي دونك هادو كتبوهم وعقلوا عليهم.